يا الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زار صباح اليوم المبعوث الأمريكي توم باراك، زار السيد نور المالكي في مكتبه وقال له: لا مانع لواشنطن تولي السيد نور كامل المالكي لرئاسة الوزراء، ماكو أي مانع، okay؟ بالمقابل السيد المالكي قال له: نرفض التدخل الخارجي في شأن العراق، احنا بكيفنا ننصب، واحنا دولة، الدولة دولتنا ولنا سيادة ودستور وقانون، اطلعوا من عتل الامريكان. رغم كل هذا هو ضربه بال90، قال له نرفض التدخل الخارجي، رغم ما توم باراك قال له واشنطن لا مانع لديها بتوليك لرئاسة الوزراء. عاد ايش قد عظيم انت والعظمة لله، ايش قد جبل، ايش قد قوي، ايش قد بطل انت ابو اسراء. احمد الوشاح لا تجي للناصرية ابد. ستيف النبيل ظل بمكانك، السيداو ظل بالملاهي مال اربيل. احمد البشير انقص شاربك، okay، bye bye. مبارك عليكم السيد نور المالكي، ان شاء الله بعد تولي رئيس الجمهورية الكراد. يا قلنا لكم شوفوا لنا كريدي وخلوا يا عيني، طولتوها.